جربت كل ادويه الكحه ومفيش تحسن لغايه ما لقيت الحل السحري ده، التراسول فأراس اللي بيشتغل بالقوه الثلاثيه لطرد واذابه البلغم وتهدئه السعال. وده يا سيدي لانه بيحتوي على ماده الجويفينيزين اللي بتساهم في طرد البلغم، وماده الكربوستاين اللي بتساهم في اذابه البلغم والحفاظ على كفاءه الرئه. كمان بيحتوي على ماده الاوكسيمازين اللي بتساهم في تهدئه السعال. كمان ليها خواص مضاده للهستامين والحساسيه. وجرعه الاقراص للبالغين قرص بعد الاكل 3 مرات. الاقراص دي مفيده جدا للكحه المصاحب ليها بلغم، الشخص اللي عنده كحه ببلغم. كمان الكحه المصاحب ليها التهابات في الشعب الهوائيه كمان مفيده للمدخنين، والكحه المصاحبه لادوار البرد والانفلونزا. ممكن الاقراص تعمل في بدايه استعمالها شويه دوخه وميل للنوم. العبوه 10 اقراص ب 31 جنيه، جربها وهتدعي.